السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو الجديد في الحقيقة هو الجزء الثاني من التخطيط للسنة الجديدة. كنت تكلمت في فيديو سابق عن كيفية التخطيط بذكاء للسنة الجديدة، سواء الأشخاص الذين أول مرة يقومون بهذا التخطيط أو الأشخاص الذين لديهم تلك العادة ولكن غفلوا عن التخطيط في بداية الموسم ويستغلون السنة الجديدة من أجل التخطيط. هذا الجزء الثاني في الحقيقة عملت توضيحا لبعض التعليقات اللي وصلت وبعض الرسائل على الخاص تتكلم على قال أعطينا حاجة نموذج احنا من أجل أن نتبعوه بطريقة يكون مبسطة باش تسهل لنا عملية التخطيط. الحقيقة قبل ما نشارككم بعض الأهداف اللي أنا وضعتها، في الحقيقة هذه أهداف شخصية. دائما أنا نحب نبدأ بالعقلية، التخطيط عنده جانبين. في التخطيط دائما عندنا جانبين، هو مبني على واحد القاعدة تسمى هكذا، قاعدة تسمى x equals y، x تساوي y. وشنو هو الواي؟ ما هو الواي؟ اللي هي اللي يسمى الريزولت اللي هي النتائج اللي انت ولا انت راكي حابه تحققها، النتائج تاعك. والاكس هو الاكشنز، هي الاعمال اللي انت تريدين او انت تريد ان يجب عليك ان تقوم بها من اجل ان تتحصل على هذه النتائج. فدائما التخطيط يكون تخطيط للنتائج، وايضا هناك تخطيط للاكس. فهذه مهمة جدا أنه نعرفوها نفهموها قبل ما نبدأ في عملية التخطيط. الآن بالنسبة للواي، مثل ما اتفقنا في آخر مرة، ما كاش واي وحدة، ما كاش واي في العمل فقط. طبعا لما نقول العمل هو مرتبط معه بالضرورة المال، ما كاش غير هذه. تكلمنا على أنه لابد أنه الجانب الروحي أو الإيماني، وقلنا أنه فيه نتائج في الجانب الصحي، فيه نتائج في الجانب التنموي أو النمو الشخصي، فيه جانب اللي هو العائلة تاعك، فيه جانب تاع المجتمع، فيه الجانب تاع اللايف ستايل أو ما يسمى بالجانب الترفيهي، سميه كما حبيت. هو بالنسبة لي أيضا فيه جانب اللي يسمى بالبراند. اللي هو يعني البراند اللي هو العلامة أو البيرسونال براند، ما أدري كيفاش يقولوا له في اللغة العربية، لكن بصفة عامة هذه صورتك أنت عند الناس وما الذي تشتهر به. فدائما لابد أن ننتبه، لا تخطط فقط للعمل تاعك فقط، الوظيفة، الترقية. عودوا رجعوا للفيديو السابق، راح تشرحوا، راح تفهموا مليح في هذا. راح نحطوا ايضا في الديسكريبشن بخاص بهذا الفيديو الجديد. لكن لا تركز على الجانب العملي فقط، وانما خطط في الجانب الايماني، الجانب الصحي، في الجانب التنموي، العائله، المجتمع، الترفيه واللايف ستايل. وطبعا للاشخاص الذين هم يشتغلون في السوشيال ميديا ويشتغلون في لي سيليبريتي بصفه عامه، عندهم ما يسمى بالبراند. بالنسبة للإكس هنا تحتاج أيضا أن تكون تفصيلي فيه. هنا ما يصلحش الجانب الإكس، ما يصلحش أنك تكون فيه بصفة عامة، وإنما لابد أن تكون فيه تفصيلي. نحن نعطي لكم نموذج أيضا، هو كاين عدة نماذج، لكن تقدر يعني يكون سهل نربطوا الإكس مع الواي. بالمناسبة هذه معادلة تسمى معادلة الحياة. أي نتيجة تريد الحصول عليها لابد أن يقابلها الإكس، وهنا كاين تساوي باش ننتبهوا. أوكي. فمثلا إذا كان تكلمنا على الجانب الصحي، تريد أن تحقق نتيجة صحية، لابد أن تقوم الإكس الذي تساويها، هذه النتيجة. يعني حتى أنت الآن نتيجتك، عملك، دخلك، علاقتك مع ربي، صحتك، نموك، علاقتك بالعائلة، المجتمع، لايف ستايل وغيره، هي نتيجة لإكس أنت بذلتها. فإذا حبيت تبدل هذا الواي، هذا الايجريك، فلا بد عليك ان تغير من هذا الاكس. هذه فقط في الجانب العقليه. نشارككم الان بعض النتائج اللي انا راني حاب نعملها. هي اهدافي في الحقيقه
بصفة عامة. فمثلا أنا في الجانب الصحي عندي هدف أنه خلال هذه السنة يكون وزني المثالي بالنسبة لي هو 75 كيلوغرام، وأيضا هدفي نعمل 6 باك أبس. وهذا الجانب الظاهر راح نرد بالي أكثر لهذه المؤشرات الصحية اللي هو لاش ديال الكوليسترول الجيد، لتريغليسيريد، وليموغلوبين جليكي. مثلا الإكس عملت هنا أعمل 4 أيام تعضيل مسكيلاسيون، يومين سباحة ويوم راحة، هذا بالنسبة للرياضة. انتبه للأكل الصحي، انتبه للمتممات الغذائية، بحكم أني رياضي لابد أن أكل هذه المتممات الغذائية. طبعا هذه المتممات ليست فقط للرياضيين وإنما للجميع، كل ما يتعلق بالتنظيف أو باستكمال ما ينقصنا من مواد كبروتينات مثلا الأوميغا 3 مشهورة. زائد بالنسبة وضع في روتيني أيضا هو النوم على 10:30 ماكسيموم في الليل، ويوميا أنا أستيقظ على 5 صباحا. هذا بالنسبة لي الجانب الصحي. في النمو الشخصي داير هدف أني أقرأ 30 كتاب وأحضر 12 دورة، وملازمة الكوتش الخاص طبعا 30 كتاب تقريبا معدل كل 10 أيام أقرأ كتاب، حضور 12 دورة، بمعنى كل دورة كل شهر لابد أن أحضر دورة. في الجانب العملي وضع هدف أنه يكون دخلي الشهري بعد نهاية هذه السنة لا يقل عن 10,000 دولار، يسمى بال 10x في الحقيقة. أبدأ مشروعي في الفلاحة، عندي مشروع في ولاية البيض، إتمام إجراءات مشروعي القرية السياحية. بالنسبة لي عندي فرانشايز في برنامج صحي وتدريبي، أمنح 50 فرانشايز هذه السنة. أعمل 3 عقود شركات لزيادة إنتاجيتها، وأنشئ أكاديمية تدريب وبرنامج تلفزيوني. بالنسبة للبراند الخاص بي، أنا وضع هدف أنه 2 كتب، يعني كل 6 أشهر أصدر كتاب بإذن الله. سوف أطلق هذه السنة موقع شخصي، أعقد 10 دورات في 10 ولايات. بالمناسبة هذه دعوة للمراكز التدريبية في الولايات كي نتعاون إن شاء الله. بالنسبة للسوشيال ميديا وضع هدف هذه السنة أني أنتج 100 فيديو في يوتيوب، يكون 50,000 فولور في فيسبوك، 10,000 فولور في انستغرام، وأيضا في عندي مجموعة خاصة في فيسبوك تسمى ألسو فانز جروب، فأضع فيهم 25 فعالية تدريبية، يعني كل 15 يوم عندي ألتزم معهم بتدريبهم. في اللايف ستايل يعني مثلا هذه كل واحد يقدر يعملها هو وش راهو حاب، هذه فقط نماذج. السيارة، رحلات هذه السنة عامل 3 رحلات، بانكوك، أورلاندو في يو اس، وجيجي آيسلاند في كوريا، وأيضا 10 خرجات مع أصدقاء، يعني كل شهر عندي خرجة مع أصدقاء. العائلة طبعا هذا اختصاص للزوجة هي التي تقوم بهذا التخطيط، لكن دائما عندي يوم خاص للعائلة. ويكند عند الوالدين، ربي يحفظهم، يحفظ لكم والديكم ويرحم من توفى منهم. وأيضا تواصل شهري مع العائلة الكبيرة. في مساهماتي في المجتمع عندي 6 خرجات إغاثية مع فريق العمل الخاص بي، يعني كل شهرين عندي خرجة ل4 أيام نساهم في المجتمع في ولاية من الولايات الجزائرية، من أجل أن نربي في الحقيقة أنفسنا، نزكي أنفسنا. أيضا عندي 30 خرجة محلية كل 15 يوم، مساهمة ل2 في المجتمع، سواء في الحومة أو في خارج الحي الذي أسكن فيه. وأيضا 10% صدقة من كل الدخل الشهري. هذه مساهمات. الجانب الإيماني أنا عازم على 12 ختمة للقرآن، يعني كل شهر ختمة إن شاء الله. 365 يوم وردا صباحيا، يعني كل يوم عندي الورد يعني مش حاجة تكون كبيرة، تسبح وتستغفر وتحمد ربي، هذه راح تكون تاخذ منك 5 دقائق 7 دقائق تقريبا. صوم أيام البيض يعني 10 مرات إن شاء الله تعالى، كل يعني نحو رمضان ونحي شهر تاع شوال، يبقى لك 10 أشهر فتعمل أيام البيض. وناوي العمرة إن شاء الله، وناوي الحج إن شاء الله، ربي يسر نخرجوا في القرعة. فتقريبا هذه هي الجانب المساهمات اللي كنا نتكلموا فيها. دائما الواي اللي هي في مختلف مناحي الحياة. وبالنسبة للإكس هنا التخطيط لي الإكس، يمكن أن هذا نموذج يمكن أن الإنسان أنه يبدأ به. طبعا كنا تكلمنا في الفيديو السابق على
انه افضل وحده تخطيطيه هي الاسبوع. فمثلا بدا من يوم الاحد، يوم الاحد نكون 5 جانفي، فواش راح ندير؟ قال مثلا في اليوم الاحد اللي هو بدايه العوده من كل ما يتعلق بهذا العوده للعمل وغيره. فالجانب الايماني قال مثلا قراءه القران، تكتب هنا قراءه القران، الورد، الحفظ وغيره من هذه الأمور. في الجانب العملي والمالي أيضا تكتب ما الذي تقوم به. إذا كنت موظفا طبعا سوف يأخذ تقريبا 8 ساعات في وقتك. ما هي الإنجازات التي تريد أن تقوم بها في هذا اليوم؟ في الجانب الصحي أيضا مثلا الرياضة، النوم، شرب الماء، المتممات، التنفس. اكتب الأمور التي قمت بها بطريقة جيدة أو تعزم أن تقوم بها. نفس الأمر بالنسبة للنمو، العائلة، المجتمع والبراند. ويوم الاثنين، الثلاثاء، الأربعاء وهكذا. هذا ما هو ماذا نسميه؟ هذا التخطيط للإكس. البعض في الإكس الخاص به يضع فيه أجندات، يكتب مثلا، خلينا نكتب هنا مثلا عنده مثلا من 5 صباحا إلى 6 صباحا عنده عمل يقوم به. بالنسبة لي مثلا من 6 إلى 7، من 7 إلى 8 وهكذا. مهما كانت الطريقة التي تريد أن تعمل بها، فقط أنا الذي يهمني أن تفهم أن هناك تخطيط للنتائج وهناك تخطيط للإكس، للعمل الذي تقوم به. ثم لما تكتب كل هذه الأمور بالإضافة إلى الأوراق اللي كنت وريتها لكم الآن، أنا راح نطبع أيضا مثلا أهدافي، راح نطبعها. مثلا إذا عملت أورلاندو فراح نضع الصورة تاع أورلاندو، هذه راح تعلقها في المكتب تاعك، علقها في الشومبرة تاعك، في غرفتك، علقها في المكان الذي تذكرك بأهدافك. فإذا فطرت راح يكون عندك هذه الأوراق تذكرك، وما في أروع أن يكون عندك مع مجموعة تتفقون على أهداف عامة من أجل أن تقوموا بها مع بعض إن شاء الله. هذا الذي بسرعة حبيت نشارككم به. إن شاء الله يكون هذا الفيديو أفادكم كثيرا. رجاء كالعادة اشتركوا في القناة وفعلوا جرس الإشعارات كي يصلكم الجديد. نراكم إن شاء الله في فيديو قادم. السلام عليكم.